سلامة. اشتد السعال بالولد يا أم عدنان. ماذا أفعل؟ لقد أعطيته من الدواء الذي اشتريناه له، لكنه لم يتحسن. هو يسعل لليوم الثالث ودرجة حرارته مرتفعة قليلا. تعال لنأخذه الآن إلى الطبيب. الآن؟ الوقت متأخر يا أم عدنان. غدا صباحا سنذهب به إلى المستوصف. اذهبي إليه، سيخنقه السعال. مسكين، إنه يتنفس بصعوبة. أمراض الجهاز التنفسي هي أكثر الأمراض انتشاراً بين الأطفال، وأهمها السعال الديكي والنزلة الشعابية والتهاب القصبات الهوائية والالتهاب الرئوي، وغالباً ما يكون الزكام والبرد مقدمة تعلن قدوم المرض. إن أمراض الجهاز التنفسي لدى الأطفال تصيب الحلق والحنجرة والقصبات الهوائية بالتهابات شديدة، ومن أعراضها الأساسية البارزة السعال الشديد والحمى وضيق التنفس، وتختلف شدة المرض حسب درجة الإصابة. ومن هنا وجب على الوالدين عرض الطفل على الطبيب في وقت مبكر وقبل أن يشتد عليه المرض، وينبغي اتباع وسائل الوقاية من العدوى من اختلاط الأطفال المصابين بغير المصابين، وذلك بحجز الطفل المريض بالمنزل حتى لا يتسبب في عدوى الآخرين. وأكثر هذه الأمراض شيوعاً هي نزلات البرد، حيث يتعرض الطفل إلى التيارات الهوائية الباردة خاصة بعد استحمامه بماء دافئ. لذلك ينبغي تجفيف جسم الطفل جيداً بعد الاستحمام ومنعه من التعرض لتيار الهواء البارد. ومما يزيد استمرار السعال عند الأطفال هو عدم قدرتهم على طرد البلغم، لذلك يجب على كل أم أن تشجع طفلها وترشده لإخراج البلغم وعدم ابتلاعه. ونرى في هذه اللقطات مركزاً صحياً في إحدى المدن الأوروبية يتعلم فيه الأطفال المصابون بأمراض الجهاز التنفسي كيف يمكنهم التخلص من البلغم والتحكم بنوبات السعال بالتمرين على التنفس الصحيح، وذلك بإرشاد خبراء صحيين. وهذا التمرين ذو أهمية خاصة للأطفال المصابين بالربو. ليست كل حالة سعال نزلة برد، بعض حالات السعال تكون من أمراض أخرى في الجهاز التنفسي. كم يوما مضى على مرضه؟ 4 أيام. ولماذا تأخرت عن المجيء به إلى هنا؟ كما قلت لك، كنا نظن أنها نزلة برد بسيطة وتزول. حرارته مرتفعة قليلا. هل أخذ دواء؟ نعم، أعطيناه دواء للسعال. هل أنت في الروضة؟ نعم. شاطر. هل طعمت طفلك يا أم عدنان؟ أظن. أريد إجابة محددة، نعم أو لا. نعم، أعتقد أن عمره كان 3 شهور. أرجوك، أريد إحضار شهادة التطعيم لأراها بنفسي. أهو مصاب بمرض خطير يا دكتور؟ لا تقلقي، إنما أردت أن أتأكد من أمر سأشرحه لك. نعم. كل طفل حديث الولادة تستخرج له شهادة ميلاد، وترافق شهادة الميلاد شهادة أخرى لا تقل أهمية عنها،
ألا وهي شهادة تلقيحات. في هذه الشهادة جدول هام جدا عن التطعيم ومواعيده، ومن هنا يجب على كل أم أن تقرأ الجدول قراءة جيدة، وأن تعرف تماما متى تبدأ في تطعيم طفلها. وكما نرى في هذا الجدول، يبدأ التطعيم عندما يبلغ الطفل 90 يوما من عمره، وأول جرعة يتناولها هي جرعة ضد شلل الأطفال، وهي عبارة عن نقط توضع في فم الطفل، وهي حلوة الطعم لا يحس الطفل بها، وتتكرر الجرعة مرة كل شهر. وإلى جانب هذه النقط يعطى الطفل حقنة واحدة تشتمل على طعم ضد 3 أمراض، هي الدفتريا والتيتانوس والسعال الديكي. ثم تلي ذلك الجرعات المنشطة في مواعيدها المحددة التي ينبغي الحرص عليها لضمان مفعول التطعيم. وعندما يبلغ الطفل السنة الأولى من عمره يطعم ضد الحصبة، وبذلك يكون قد استكمل المرحلة الهامة. بعد ذلك يظل يأخذ جرعة واحدة منشطة مرة كل عام حتى مرحلة دخول المدرسة. إن التطعيم إجراء وقائي هام لصحة الطفل، وقد تيسر إجراؤه في جميع المراكز الصحية، وكل ما هو مطلوب من الوالدين الالتزام بمواعيد التطعيم للطفل حسب ما الجدول المقرر من قبل الهيئات الصحية. ها أنا ذا أرى أن جميع التطعيمات غير منتظمة. لماذا غير منتظمة؟ طعمتم الطفل أول مرة، ثم نسيتم 3 شهور متتالية، بعدها طعمتموه مرة ثانية، ثم نسيتم الباقي. هذا تطعيم؟ الحقيقة يا دكتور، كان أبوه مشغولا، وأنا أيضا كانت لي مشاغل الكثيرة. كل الأمهات اللواتي يهملن تطعيم أطفالهن يبررن بالمشاغل. المشاغل لا تبرر إهمال التطعيم. أنا قلقة يا دكتور. ما هو مرض ابني؟ إنه مصاب بالسعال الديكي. وهل إصابته خطيرة؟ لا خطر على ابنك، فالعلاج متوفر، ولكن السعال الديكي مرض معدن، وعلى إخوته أن يكونوا قد أخذوا التطعيم. السعال الديكي من أخطر الأمراض المعدية وأكثرها انتشاراً بين الأطفال الذين لم يكتسبوا مناعة بالتطعيم، وأكثر الوفيات من هذا المرض في الشهور الستة الأولى من العمر. لذلك وجب التطعيم للأطفال المولودين حديثاً لاكتساب المناعة منه. وينتقل الميكروب بسرعة من الطفل المصاب إلى الطفل السليم بواسطة رذاذ الفم والأنف وفي أثناء الاختلاط. ويصبح الطفل المصاب مصدرا للعدوى لمدة 3 أسابيع من بدء السعال، ويمكن اعتباره غير معد حوالي 6 أسابيع من بدء المرض، ويكتسب الطفل مناعة مستديمة من المرض بعد إصابته، بالرغم من أنه يصبح معرضا بدرجة كبيرة للإصابات بالنزلات الشعابية إذا أهمل علاجه أو إذا افتقر إلى وسائل الوقاية والسلامة. وينبغي أن يبقى الطفل المصاب تحت الرعاية الطبية في جميع مراحل المرض لرعايته صحيا وتأمين استمرار العلاج الضروري. يمر مرض السعال الديكي في 3 أطوار. الطور الأول طور النزلة، ويستمر لمدة أسبوع أو أسبوعين، ويكون الطفل مصابا بحمى خفيفة وزكام وعطاس وسعال جاف كما يحدث في الإنفلونزا. والطور الثاني يستمر من 4 أسابيع إلى سنة تقريبا، وتشتد فيه حدة السعال في الأسبوعين الأولين ثم تخف تدريجيا. وفي هذا الطور يشعر المريض بعسر شديد في التنفس.
وقد يستطيع الأطفال الكبار إخراج البلغم بعد السعال. أما لدى الصغار فيكون القيء المتواصل من أبرز الأعراض لهذا المرض. وفي الطور الثالث تخف حدة المرض ويدخل المريض في مرحلة النقاهة، وربما يستمر السعال لأسابيع عديدة بعد ذلك، ولكن بشكل أخف. إن مضاعفات السعال الديكي إذا أهملت رعاية المريض وتأخر علاجه هي النزف وتورم الجفون من شدة السعال، وكذلك الالتهاب الرئوي إذا رافقت المرض إصابة بميكروبات أخرى نتيجة ضعف المقاومة، كما قد يكون عرضة لالتهابات أخرى في الجسم. لذلك ومن أجل الوقاية من آثار المرض ومضاعفاته ينبغي بذل أقصى الرعاية للطفل المريض، وتشمل الرعاية بالطبع المشورة المبكرة للطبيب واستعمال العلاج الذي يصفه واتباع إرشاداته في طريقة التمريض اليومية للمصاب. إن الوقاية باللقاح الواقي ضد السعال الديكي توفر المناعة لدى الأطفال، ومن الضروري إرشاد العائلة إلى أن عددا كبيرا من الأطفال المرضى بأمراض الجهاز التنفسي يتم شفاؤهم وتتحسن أحوالهم بعرضهم المبكر على الطبيب، وأيضا بالرعاية المنزلية والتغذية الجيدة والوقاية المستمرة من المرض والاهتمام بإجراءات السلامة والوقاية، وفي مقدمتها إبعاد الأطفال المرضى عن الأطفال الأصحاء، واتباع إجراءات العزل الضرورية في الأسبوع الأول من المرض، كما في مرض السعال الديكي وأمراض الزكام والإنفلونزا والنزلات الشعبية. وكذلك النظافة المستمرة في البيت والمدرسة والتغذية الكافية المتوازنة التي يحتاجها الأطفال، والحرص قبل كل شيء على التطعيم في مواعيده المحددة. بسم الله الرحمن الرحيم. من طاح الولد بعدين شليته وضربوه برن في المستشفى. بعد 3 أشهر قالوا لي رجعي المستشفى. شليته بعد 3 أشهر شليته وضربوه برن، خضيت له قطرة. بعد 2 شهرين وعدوني مرة وشليته وضربوه. بعد 2 شهرين ماضيات شليته مرة وضربوه برن وعطيوني قطرة من شان الشلل ومن شان الحصبة ومن شان الشاقية ومن شان إسعال الديكي. هي إسعال الديكي ما غير منه، ما غير إسعال الديكي. وأنا أحب لهم ولادي بالعافية، وشليتهم وديتهم المستشفى وكملت لهم براتب. ما دام قد أصيب بالمرض فلا نستطيع تطعيمه، ولكن بعد شفائه سنعطيه جميع التطعيمات ما عدا السعال الديكي. ولماذا لا تطعمينه ضد السعال الديكي؟ لأن الطفل إذا مرض بالسعال الديكي تكونت لديه مناعة طبيعية بعد شفائه، والتطعيم غير ضروري له بعد اكتساب المناعة. وإخوته؟ هاتيهم غدا لتطعيمهم جميعا حتى يكتسبوا المناعة بعد التطعيم. تفضلي. شكرا. تنتقل معظم أمراض الجهاز التنفسي عن طريق استنشاق الجراثيم المنتشرة في الجو والتي خرجت مع رذاذ أو تنفس المصاب، فتتسلل إلى داخل الجسم ولا نشعر بذلك إلا بعد ظهور أعراض المرض الأولى مثل الحمى والسعال الخفيف التي سرعان ما تشتد كاشفة عن نوع المرض الذي وصلتنا عدواه. هذه الأجسام الضئيلة التي تتسلل إلينا مع الهواء دون أن نشعر بها حتى تستقر داخل الجسم لتهاجم خلاياه متغلبة على مقاومة الشعيرات الخلوية لها، ما أن تخترق جدار الخلية حتى تستقر في داخلها، مسببة خللا في أداء الخلية لوظيفتها الأساسية، ألا وهي إنتاج البروتينات والمواد الأخرى الحيوية لاستمرار الحياة. لكن الميكروب المتسلل إلى داخل الخلية يحول الخلية إلى نشاط آخر، وهو تنشيط إنتاج الجراثيم وإشغال الخلية بذلك وانتشارها من الخلية المصابة إلى الخلية السليمة لينتشر المرض بالجسم. وقد لاحظ العلماء أن عددا من الأمراض عندما يصاب الإنسان بها مرة
تتولد لديه مناعة مدى الحياة، بحيث لا يصاب بنفس المرض مرة أخرى. والسبب في ذلك هو تولد أجسام مضادة لهذا الميكروب في دم المصاب. وقد فكر العلماء في طريقة لحقن الإنسان بميكروب المرض بعد أن يجروا عليه التغيير المطلوب ليصبح ضعيفاً فلا يحدث مرضاً، ولكنه يولد المناعة نتيجة لنشاط الخلايا في مقاومة الميكروب، فتتولد مناعة مصطنعة. وقد أجريت تحليلات لقياس كمية المناعة أو ما يسمى بالأجسام المضادة للمرض في دم الطفل، فوجد أن هذه المضادات تتولد بعد الجرعة الأولى مباشرة، ثم تظل في ازدياد، وبعد 3 أشهر تنقص. إلا أن الجرعة الثانية بعد شهر أو شهرين تزيد المناعة في الجسم، ثم تأتي الجرعة الثالثة فتصل المناعة إلى أقصى الدرجات، وتبقى مدى الحياة لتهاجم الميكروب عند تسلله إلى الجسم وتحمي الإنسان من المرض. من الفعاليات المهمة في مراكز رعاية الأمومة والطفولة هي تلقيح الأطفال، حيث أنه بتلقيح الطفل عزيزة الأم يكتسب مناعة ضد كثير من الأمراض الخطرة التي قد تؤثر على صحته ومستقبله كفرد له أهميته الكبرى في بناء المجتمع. ويتم تلقيح الأطفال وفق جدول زمني ومحدد وكما يلي: أولاً لقاح ضد مرض التدرن وما يسمى بالBCG، حيث يعطى خلال الأسبوع الأول من الولادة. وهناك اللقاح الآخر هو اللقاح الثلاثي الذي يشمل لقاح ضد مرض القزاز والسعال الديكي والخناق مع قطرات ضد شلل الأطفال. وتعطى الجرعة الأولى من هذا اللقاح عندما يكمل الطفل الشهر الثاني من العمر، والجرعة الثانية بعد شهرين، وكذلك الجرعة الثالثة بعد شهرين من الجرعة الأولى من الجرعة الثانية. أما اللقاح الآخر فهو لقاح ضد الحصبة والحصبة الألمانية والنكاف، الذي يعطى عند بلوغ الطفل الشهر 15 من العمر. ولقاح المنشطة للقاح ثلاثي وشلل الأطفال يعطى بعد سنة من تاريخ الجرعة الثالثة من لقاح الثلاثي. وفي بعض الأقطار الشقيقة يختلف الجدول الزمني، ولكن يبقى الشيء الأهم هو التلقيح الذي يكسب الطفل المناعة. صباح الخير. صباح الخير. أراك قد عدت مبكرا بالولد من المدرسة. ماذا أفعل يا أبا حمد؟ إدارة المدرسة رفضت قبوله بعد أن كان مصابا بالسعال الديكي، مع أنه قد شفي تماما. حمدا لله على سلامته. إلا أن المديرة رفضت قبوله إلا إذا جئت لها بشهادة من الطبيب تفيد أنه قد شفي تماما. قلت لها: يا سيدتي لقد عالجناه وشفي، ولكن دون فائدة. كيف تقول إنه شفي من المرض وهو يسعل؟ الطبيب يقول أن السعال قد يظل معه مدة طويلة حتى بعد شفائه، قد يظل لمدة 3 أشهر. إذن إدارة المدرسة معها حق في عدم قبوله إلا بشهادة صحية، حرصا منها على سلامة الأطفال الآخرين، خاصة غير المطعمين ضد السعال الديكي. على أي حال أنا عدت بالصبي وسأذهب به إلى الطبيب لأتأكد من أنه لا يكون خطرا في نشر العدوى بين أطفال المدرسة أو الحارة. حسنا فعلت. ما هذا يا فاطمة؟ هل عاد ابننا يسعل من جديد؟ يا الله. ابننا نائم. هذا ابن الجيران. أخشى أن يكون ابن الجيران قد أصيب بعدوى السعال الديكي. من قال لك ذلك؟ خمنت ذلك، لقد رأيتهما يلعبان معا في الشارع.
لقد قال الطبيب: السعال الديكي يكون معديا في أسابيعه الأولى، وابننا لم يخرج في الشارع إلا بعد أسابيعه الأخيرة. لماذا يسعل ابن الجيران؟ وما أدراني، سأخبر أمه لتذهب به إلى الطبيب وتعرف ما به، فليس كل سعال سعالا ديكيا، هكذا قال الطبيب. سلامتك. سلامتك. سلامتك سلامتك نود لك سلامتك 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 لأنك الإنسان تعمر الأوطان نود لك سلامتك نود لك سلامتك ما أسعدك تدعو بتاج العافية ما أسعدك ما أسعدك تبدو بروح عالية ما أسعدك ما أسعدك تدعو بتاج العافية ما أسعدك ما أسعدك تبدو بروح عالية